السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب. معاكم عبد الرحمن فهمي، مدرس مساعد في القسم. ان شاء الله النهاردة هنشوف مع بعض تالت بريلاب معانا في المنهج. هنكمل بنفس الطريقة اللي احنا ماشيين بيها ان شاء الله. بيبقى عندنا كل مرة مسائل وعندنا preparations. هنشوف عندنا ايه النهاردة كده، نبص مع بعض. اول حاجة عندنا مسائل، حاجة اسمها common system، مهمة جدا كمسائل في الامتحان، وكمان بتفيدني في البريسكريبشنز. فنركز كويس قوي مع بعض. من اهم المواضيع بتاعت المسائل الترم دوت. والبريباريشنز اللي عندنا 3 preparations برضو نركز فيهم قوي عشان نقدر نشتغلهم كويس وصح اثناء المعمل. عندنا كاف سيرب غير الاولاني اللي كنا حضرناه في اول معمل، وعندنا اسبرين سولوشن، وعندنا كامفور ووتر. ونركز مع بعض قوي ان شاء الله واحنا بنتكلم فيهم كده على الاحتياطات والحاجات والتركات اللي ممكن تكون موجودة في كل preparation منهم ان شاء الله. يلا بينا مع بعض نبدأ. أول حاجة المسائل. عندنا حاجة اسمها الكومن سيستم. احنا عندنا المتريك سيستم اللي احنا متعودين عليه، اللي هو الفلويد بقى بالملي والأوزان بالجرام والكيلو جرام والكلام ده كله. كان عندنا بقى سيستمز قديمة وما زالت مستعملة وبنشوفها على عبوات كتيرة في الكوزماتكس والحاجات اللي زي دي لحد دلوقتي. فاحنا هنعرفكم بيها لأن هي لسه ذات أهمية ولسه بتستعمل لحد دلوقتي. عندنا الكومن سيستم فيه تو سب سيستمز. واحد اسمه apothecaries، جاية من أبقراط اللي هو أبو الصيدلة. تمام. وده سيستم يا شباب مختص بالفارماسيوتيكال كومباوندنج، يعني بالتحضير وكده، هو مش مستعمل بشكل تجاري، بيستعمل بس أثناء عمليات تحضير المستحضرات. في منه وحدات لقياس الفلويدز ووحدات لقياس الويت. يبقى ده سيستم فارماسيوتيكال. تمام. apothecaries ده سيستم فارماسيوتيكال. ايه السيستم التاني اللي عندنا؟ سيستم كده اسمه فرنساوي افاردو با. افاردو با ده المقياس التجاري للكومن سيستم. زمان كان يقول لك اشتري رطل طماطم، رطلين بصل، مش عارف ايه الكلام ده كله. هو ده السيستم اللي كانوا بيستعملوه في الاسواق زمان، افاردو با. احنا هندرس منه الاوزان بتاعته بس، مفيش فلويد ميجرز. تمام. نبدأ بيه عشان هو السهل، الافاردو با. فبيقول لي هو measures of weight في 3 units جوه السيستم دوت. زي ما اتفقنا ان هو بيستعمل في commercial uses. وعندنا منه 3 وحدات زي ما بنقول. عندنا الباوند اللي اختصارها ال بي، اختصار لكلمة ليبرا باللاتيني. الباوند دوت فيه 16 اونس، رمز الاونس او زد. وكل اونس فيها 437.5 جرين، اللي هي اختصارها جي ار. ناخد بالنا بقى من هنا ورايح يا شباب، نيجي نكتب كلمة جرام هي اختصارها جي فقط، لا جي ار ولا جي ام. اختصار الجرام عندنا في الفارماسيوتكس جي بس. ايه بقى الجي ار؟ جرين، اللي هي وزن حبة القمح. طيب احنا بيبقى مطلوب مننا ايه في السيستمز دي يا شباب؟ يبقى مطلوب لك عشان تقدر تحل المسائل بسهولة تبقى حافظ الكونفرجن اللي على الاسهم ديت. دي هتسهل لك الدنيا، وان كان في الامتحان ساعات بيبقى جايب لك التحويلات الاساسية اللي انت محتاجها، بس في بعض الاحيان ممكن ما تكونش موجودة. فانت الافضل تريح دماغك وتحفظ ان الباوند فيه 16 اونس، وان الاونس الواحدة فيها 437.5 جرين. وبعد كده مالكش دعوة بقى بالجدول دوت، هو نفس الكلام تاني لو خدت بالك. هو بيوصلك في الاخر يعني ان الباوند فيها 7000 جرين. تمام. انت بس لو حفظت الكونفرجن اللي فوق التيبل ديت الدنيا معاك تمام. ده بالنسبه لاول سيستم. طيب السيستم التاني اللي هو الابوثيكرز بقى، اللي هو بتاع الصيدله، اللي هو بتاع كومباوندنج وبريسكريبشنز. زي ما اتفقنا ان في فلويد ميجرز وفي ويت ميجرز، حاجات لقياس الفلويدز كحجم، وحاجات لقياس الاوزان. تمام. نبدا بالفلويدز. اول واكبر وحده عندي في الابوثيكرز هي الجالون. تمام. الجالون حتى انت تسمع بره كده في امريكا يقول لك سعر جالون البنزين كذا. تمام. الجالون ده فيه منه بيتكون من 4 كوارتز، من اسم كده كوارت يعني ربع. فالجالون فيه 4 كوارت. ناخد بالنا من الاختصارات اللي تحت كل اسم. الكوارت الواحد فيه 2 باينتس، اختصارها بي تي او او كابيتال. وكل باينت فيها 16 فلويد اونس. فلويد اف، واونس كأنها دبل زد فوق بعضها الحرف دوت. اكيد بتشوفه كتير موجود على عبوات الكوزماتكس والشامبو والحاجات دي. زي ما هنعرف كمان شوية ان الفلويد اونس المرة الجاية هنعرف تقريبا ان هو بيكافئ حوالي 30 ملي.
فده مدخل للتحويل ما بين المترك والابوثيكريز. طيب كل فلويد اونس في منها 8 وحدات اصغر اللي اسمها الفلويد دراخم اف، ودراخم شبه الزد بتاعت الكتابة المشبكة بالمنظر ده. وكل دراخم فيها 60 مينيم يعني تعتبر كأنها دروب، نقطة. أنا عندي 6 وحدات، جالون فيه 4 كوارت، كوارت فيه 2 باينت، كل باينت فيه 16 فلويد أونس، كل فلويد أونس فيها 8 دراخم، وكل دراخم فيها 60 مينيمز. كالعادة لو انت عرفت السطر اللي فوق الجدول ده يبقى انت مش محتاج الجدول ده في حاجة. وننتقل على طول لآخر سيستم موجود عندنا اللي هو الأبوثيكاري ويتس. عندنا 5 يونتس زي ما احنا شايفين. عندنا باوند برضو، والباوند ده بيتكون المرة دي من 12 أونس، مفيش بقى كلمة فلويد لأن أنا بتكلم هنا على وزن. والأونس فيها 8 دراخم، والدراخم فيها 3 من وحدة اسمها سكرابل رمزها زي الإي المقلوبة، وكل سكرابل فيها 20 جرينز 20 حبة قمح. عندنا 5 وحدات، باوند فيه 12 أونس، أونس فيها 8 دراخم، الدراخم فيها 3 سكرابل، وكل سكرابل فيها 20 جرينز. لو تلاحظ مقارنة السيستم دوت بالسيستم بتاع الافاردو با، هتلاقي ان في عندنا مشترك ما بينهم الباوند والاونس والجرين، ولكن exactly الوحدة الوحيدة اللي مشتركة بقيمتها ووزنها الحقيقي هي الجرين. واحفظ معايا المعلومة دي عشان هنحتاجها قدام. افتكر كده الرابط ما بين ابوثيكريز وافاردو با هو وحدة الجرين، فلما اجي احول بين التو سيستمز لازم الوحدة دي تبقى انفولفد معايا في التحويل ما بينهم. لكن الاونس والباوند هنا هو ليهم قيم مختلفة عن الاونس والباوند اللي موجودين عندنا في سيستم افاردو با. لو تفتكر الباوند هناك كان ب 7000 جنيه مش ب 5760. اوكي، فنركز كويس قوي ان الكي بتاعنا هو وحدة الجرين. لو انا بستفاد من الحاجات دي في ايه؟ بتجيلي في صورة مسائل معتمدة على ان زمان فعلا في الصيدليات كان بيبقى فيه علبة خشب كده زي اللي هنا تحت دي كده، بوكس، وفي قطع حديد كل قطعة بتكافئ اوزان معينة. ودي كان فعلا الست اللي بتبقى موجودة جوه العلبة. كان بيبقى عندي 1 أونس وواحد دراخم وواحد سكرابل، قطعة كل واحدة فيهم وزنها، قطعة وزنها 1 أونس، وواحدة وزنها 1 دراخم، وواحدة وزنها 1 سكرابل. ومن تحويلة الجدول كنت هتكتشف إن علاقة دبل جرين هي الأرقام اللي فوقيها، إن الأونس فيها 480 جرين، وإن الدراخم فيه 60 جرين، وإن السكرابل فيها 20 جرينز. كان كده بس؟ لأ، كان في من كل وحدة فيهم الدبل بتاعها والنص. يعني دي 1 أونس، كان عندي قطعة تانية موجودة جوه العلبة فيها وزنها 2 أونس، وقطعة تالتة وزنها نص أونس. نص اهي زي ما احنا شايفين دبل اس زي ما اتعلمنا في الرومان. نفس الكلام بالنسبة للدرخم، كان في قطعة ب2 درخم وقطعة بنص درخم، وكان عندي قطعة ب2 سكرابل وقطعة بنص سكرابل. ودي مكافئات الجرينز بتاعتها بطبيعة الحال، هنا بضرب في 2، هنا بقسم على 2. فكان عندي القطعة دي موجودة as physical masses من الحديد موجودة جوه البوكسز، زائد مجموعة الفكة كده اللي بتجيب لي الأوزان الصغيرة. كان عندي حتة ب5 جرين و4 و3 و2 و1 ونص جرين. فكان بيبقى قدامي الكلام دوت وأنا بحط على كافة الميزان القديم منها عشان أحب أوزن أوزان معينة من الباودرز أو السوليدز اللي موجودة عندي. بيطلب مني إيه؟ أدي الرصة تاني أهي بالترتيب، نراعي كده ناخد بالنا. ببدأ الأول من أكبر حاجة 2 أونس، وبعد كده 1 أونس، وبعد كده نص أونس، وبعد كده 2 دراخم، 1 دراخم، نص دراخم. نفس الكلام بعد كده تلاقي 2 سكروبل، 1 سكروبل، ونص سكروبل. هتلاقي الدنيا ماشية معاك من الكبير للصغير اهو في كل حاجة، ما عدا واحدة بس كده خبيثة شوية وتريكي، انك بتلاقي ان النص دراخم اللي هي 30 جرين موجودة في الترتيب قبل ال2 سكروبل اللي هي ب40 جرين. فبيبقى مطلوب مني ايه طيب في المسائل؟ بيقول لي ان انا ممكن احول simple quantity ل compound quantity او العكس. يعني بيجيب لي قطع من الموازين دي مكتوبة في المسألة ويقول لي هات المكافئ بتاعها بسمبل كوانتيتي، يعني حولها كلها لجرينز وجمع لي الجرينز دي كام، او
يقول لك انا عايز اوزن عدد معين من الجرينز يكون لاينج ما بين الارقام ديت، ويقول لك ازاي تحط حتت على الميزان تكافئ الوزن ده. فانت بتبتدي you pick some pieces من الميتال اللي موجود جوه البوكس تحقق لك الوزن اللي هو مطلوب، فانت كده حولتها لكومباوند كوانتيتي تقدر توزنها على الميزان. فلازم ساعتها نراعي الترتيب دوت، ان انا بشوف الكميه بتاعتي ما بين انهي اكبر اتنين من دول وابتدي اختار زي ما هنشوف في المسائل مع بعض. بس خلينا نركز دلوقتي في المبدأ ان simple quantity يعني مكون من وحدة واحدة، زي ما اقول لك مثلا 181 سنتي. لو عايز اجيب الكومباوند كوانتيتي بتاعتها فانا بفصلها لوحدات كبيرة ووحدات صغيرة، فبقول لك ان 181 سنتي دول عبارة عن 1 متر و81 سنتي. فبيقول لي before a compound quantity can be used in a calculation must be simplified to be expressed in terms of a single denomination زي اللي موجود فوق كده. يبقى دي compound quantity ودي السامبل كوانتيتي. لازم يكون عندي المقدرة في أي وقت إن أنا أحول السامبل لكومباوند أو كومباوند لسامبل حسب الغرض اللي أنا بخدمه جوه المسألة. مثال أهو بيقول لي reduce half ounce 2 drachms 1 scruple 2 grains. لو رجعنا لعلبة الموازين اللي لازم بقى نكون حافظينها كويس قوي وكل حتة منها بتكافئ كام جرين، كنا هنفتكر مع بعض إن نص الأونس أهي العلبة اهي قدامها غش أهو، غش ونقل وأنت في البيت عشان تعرف تحل صح وانت في الامتحان بقى. ابتدي احفظ دلوقتي كده وانت بتذاكر عشان دي تبقى مرسومة في دماغك وبتحطها قدامك كده في الامتحان، تمام، قبل ما تبتدي تحل المسألة. نص اونس زي ما احنا شايفين ب 240 جرين، 2 دراخم كانت ب 120 و1 سكروبل كانت ب 20 زي ما احنا شايفين اهو. وبعد كده اجمعهم صورة جرينز، احط المجموع يبقى 380 جرين، ما انساش الوحدة بتاعتي جي ار. تمام. المسألة اللي بعكس اللي كنت بقولك عليها بقى بيقول change 165 grains to weighable apothecaries units. ترجمة السؤال ده بمنتهى البساطة إنك تقوم راصص قدامك علبة الموازين وتشوف لو أنت واحد واقف في الصيدلية وقدامك حتة الحديد دي عايز توزن 165 جرام من دواء معين، 165 جرين من دواء معين، إزاي تقدر تجيب قطع من علبة الموازين دي تكافئ 165 جرين بشكل سليم. فزي ما قلت لك من شوية هتبتدي تشوف ال 165 الرقم المطلوب ده اقدر احصله منين. هل احط 960؟ لا كبيرة. 480 كبيرة. 240 كبيرة. كفة هتبقى مش معدولة. يبقى لازم اشوف حاجة تكون اصغر من 165. اول حاجة اصغر من 165 هي مين؟ ال 120. 120 اللي هي 2 دراخم مظبوط. طيب حطيت 120، هل الكفة كده هتبقى موزونة او هيبقى فيها الوزن اللي انا عايزه 165؟ لا، لسه فاضل لي كام؟ والله انا حاطط 120 يبقى فاضل عشان اظبط الوزنة 45 جرين. يا ترى ال 45 جنيه اقدر احققهم ازاي؟ اجي ابص من الكبير للصغير. خلاص انا حطيت 120 اهو. ابص هل ال 60 هتظبط الدنيا؟ لا، لو حطيتها هيبقوا 180. طب لو حطيت النص دراخم ب 30 كده انا يبقى انا عندي 150 ماشي ضمها. يبقى انا هحط عندي 120 ال 30 بقى عندي 150. فاضل لي لسه 15. ال 40 تنفع؟ لا. ال 20 تنفع؟ لا. ال 10 تجيب لي جزء من 15؟ اه. احطها يتبقى عندي 5 احطها من ال5 جرين اللي تحت. لما تمشي بالطريقه دي تضمن انك ماشي على الموديل انسر اللي في الامتحان وانك هتاخد الدرجه بتاعتك كامله، ما تنطش حاجه. امشي بالترتيب من الكبير للصغير. ليه بقول لك ما تنطش؟ واحد تاني ممكن يقول لي ان عندي 120 اهي واحط 40 يبقى 160 واحط الخمسة يبقى 165. عمليا في المعمل هتمشي، بس احنا عشان عايزين نبقى اجابتنا موحدة ريح دماغك وامشي من الكبير للصغير عشان ما يحصلكش اي لخبطة. تمام؟ يعني عشان ما تحطش نفسك في سؤال ليه انت عملت سكيب لل 30 رغم انها موجودة الاول. فحقيقي حتى في الصيدليات زمان الناس اللي كانت متعودة توزن بالطريقة بتاعت الابوثيكريز دي كانوا بيبتدوا فعلا هما بياخدوا ال 30 مش بياخدوا ال 40، يعني زي ما حلينا في الأول. هنشوف اهو الحل معايا. ادي 2 دراخمة اهي حطيناها، ونص دراخمة ب30 ونص سكرابل ب10 و5 جرين في الآخر. بنحل بنفس الطريقة، بنكتب كل جزئية وحققت لي قد ايه من المطلوب واطرح واشوف ايه اللي فاضل لي، وكل واحدة اكتبها بالشكل ده واحط ما بينهم كوما، يبقى انا كده عملت الإجابة بتاعتي مظبوط. نرجع، كان في معلومة مهمة قلناها ان في كومن يونت موجودة ما بين الافوردو بوا والابوثيكري اللي هي الجرين.
بيقول لي the others قصده على الباوند والاونس. بيقول لي even if have the same name but have quite different values. يبقى لو انا محتاج في يوم احول من تجاري لصيدلي او العكس، تجارة الكيماويات مثلا، ما هي تجارة وكيماويات، يبقى لازم اتعامل ما بين التو systems. بيقول لي to convert between the two systems we have to convert it first to the grain and then back to the other system. وخير حاجة تشرح الموضوع ده هي مسألة بيقول لي convert 2 ounces 2 drachms into avoirdupois denomination. يعني قصده من الآخر إن أنا هحول لأفوردوبوا يبقى اللي مكتوب ده بأبوثيكريز. الحل الوحيد الصح للموضوع ده إن أنا أحول وحدات الأبوثيكريز دي للجرينز، ومن الجرينز دي أرجع في الأفوردوبوا أحولها لوحدات الأفوردوبوا اللي عندي. طيب لو نفتكر مع بعض 2 أونس يعني 2 في 480 جرين، يعني على طول ب 960، و2 دراخم يعني 2 في 60 ب 120، يبقى أنا عندي 1080 جرين. ده نص الحل، أنا كده وصلت لنص الطريق، عندي 1080 جرين. عايز بقى ارجع احول ال 1080 جرين دي لافوردوبوا. لو تفتكر ان الاونس الواحده في الافوردوبوا كان فيها 437.5 جرين، وانا عندي مش 437.5، انا عندي 1080. تقدر تقول لي عندي كام اونس؟ بمنتهى البساطه اقسم ال 1080 اللي عندي على 437.5 اللي هي قيمه الاونس الواحده في الافوردوبوا، يطلع عندي 2.4685 ounces. ودي كده بالافوردوبوا صح، بس كده هي simple quantity. عايزين بقى نكمل الحل بتاعنا ونحولها لافوردوبوا compound quantity. يبقى انا عندي 2 اونس صحاح زي ما احنا شايفين، واشوف الكسر ده هيكافئ كام جرين واخليهم هما فك عندي. اعمل الكلام ده ازاي؟ انا عارف ان عندي 2 صحاح اونسز، اشوف هما بكام. اضرب 2 في 437 ونص يطلع لي ب 875 جرين. عشان اعرف الباقي الكسر ده يكافئ كام جرين، بطرح ال 875 هي قيمة ال 2 اونس من التوتال جرينز اللي عندي اللي هي 1080، يطلع عندي 205 جرين. يبقى انا في الاخر اقدر اقول ان الكمية اللي فوق اللي بالابوثيكريز ديت اللي هي 2 اونس و2 دراخم تكافئ بالافوردوبوا 2 اونس و205 جرين. يبقى ده الحل الكامل والسليم بتاع المسألة بتاعتي. كده نكون خلصنا المسائل بتاعتنا اللي هي من اهم مسائل الترم، وتفضل مكملة معايا لاخر الترم سواء في البريسكريبشنز او في المسائل. ونخش على البريباريشنز بتاعتنا على طول. اول بريباريشن عندنا كاف سيرب، وده غير بتاع الامونيوم كلورايد بتاع اول واحد. عندنا المره دي الاكتيف انجريدينت هو الكودين فوسفات 0.3 جرام، حاجه اسمها كومباوند تارترازين سوليوشن ده كولرنج ايجنت 1 مللي، بنزويك اسيد سوليوشن بريزرفاتيف 2 مللي، ووتر 2 مللي، ليمون سيرب 20 مللي، وعندنا سيرب عادي ما فيهوش ليمون complete with syrup to 100 مللي. ما سكتش قال لي في الاخر سند او 250 مللي. يقول لي فايت كاف سيرب سيجنتشر 1 دراخم تي دي اس بي سي. هنشوف الكلام ده كله مع بعض. اول حاجه ببص عليها ان هو طالب مني كميه غير اللي في البريسكريبشن، يبقى اول حاجه بحسبها يا شباب هي ايه؟ الفاكتور. الريكوايرد 50 مللي على ال 100 prescribed quantity، يطلع عندي الفاكتور بتاعي 0.5. ارجع اضربه في كل الكميات اللي موجوده عندي بالشكل ده، يطلع عندي 0.15 جرام كودين فوسفات، كومباوند تارتازين سوليوشن نص مللي، بنزويك اسيد سوليوشن 1 مللي، ووتر 1 مللي، ليمون سيرب 10 مللي، واكمل بنورمال سيرب ل 50 مللي. اول خطوه عندي دايما بعد حساب الفاكتور هي حساب الفيكل، وبالتالي احسب الثلاث ارباع بتوعه اللي هدوب فيهم الدواء. الفيكل اتفقنا ان هو بيساوي الفاينل فوليوم ماينس الفوليوم بتاع الليكويدز، بما ان الدراج بتاعي هيبقى دايب. فاطرح 50 اللي هي الفاينل بعد الفاكتور ماينس كميات الليكويدز اللي موجودة عندي بالشكل اللي احنا شايفينه، العشرة والواحد والواحد والنص. يطلع عندي ان الفيكل بتاعي 37.5 مللي. انا مش هشتغل بالفيكل كله، هشتغل بتلات ارباع واخلي الربع احتياطي في الاخر. احسب الكمية تطلع حوالي 28 مللي، ودول اللي هبدأ بيهم شغل. اليوز بتاعت البريباريشن دي كاف سيرب فور ذا تريتمنت اوف دراي كاف، تعالج الكحة الناشفة. وهنا كان في اليوزز بتاعت كل مكون من اللي موجودين عندي. نروح نجري على الميزان بتاعنا، نوزن 0.15 جرام كودين فوسفات، نحط عليهم 3 ارباع فيكل 28 مللي ميه، اقلب كويس جدا بالجلاس رود لحد ما الدراج بتاعي هيدوب ان شاء الله مفيش اي مشاكل. ابدا اضيف الليكويد اديتيفز بتاعتي اللي فاضله، بنزويك اسيد سوليوشن، كومباوند تاترازين سوليوشن، والليمون سيرب،
وفي الاخر اكمل الفاينل فوليوم بالسيرب بتاعي. وناخد بالنا بقى المره دي ان الفيكل بتاعي مش الميه مجرد سولفنت موجوده بكميه صغيره. مين بقى الفيكل بتاعي المره دي؟ اتفقنا الفيكل هو اللي مكتوب قدامه تو او كيو اس او اد، دوت اللي احنا بنكتب، ده اللي بنستعمله كفيكل بنظبط بيه الفوليوم في الاخر. فاللي هو السيرب المره دي اكمل بيه الفوليوم لحد ما يوصل ل 50 في الكاب ميجر. في الامتحان بناخد الكلام ده نحطه في ازازه نظيفه ونقفل الغطا ونحط الليبل بتاعنا. تمام. الليبل بتاعنا هل هو وايت ولا ريد؟ وايت لان احنا internal use. ده كاف سيرب 1 دراخم. لو تفتكروا الدراخم كده، تمام، دي كانت يونت من اللي موجودين عندنا النهارده. اليونت ديت يا شباب زي ما هنعرف ان الدراخم conversions البري لاب اللي جاي، الدراخم بتساوي حوالي 4 ملي. انا مش هقول للمريض بقى 4 ملي، بنقربها زي ما اتفقنا لأقرب حاجة من الهاوس هولد. فلو جالي في preparation في الامتحان السيجنتشر بتاعتها دراخم، يبقى هو قصده 5 ملي، يعني اللي هي تي سبونفول زي المرة اللي فاتت. تمام. ده هيختلف لو انا عندي مسألة وبحضر فيها بريسكريبشن. لو جات لي اثناء تحضير البريسكريبشن في الكميات بتاعة التحضير، هحسبها بالوزن الفعلي بتاعها لو هي وزن، او بالفوليوم الفعلي بتاعها لو هي فوليوم. اما لو هي موجودة في سيجنتشر في دوز، يبقى بحسبها انها 1 تي سبونفul. 1 تي سبونفul يا ترى تو بي تيكن ولا تو بي يوز؟ طبعا هتبقى تو بي تيكن. تي دي اس من المره اللي فاتت 3 تايمز ديلي، وبي سي برضو من المره اللي فاتت افتر ميلز. 1 تي سبونفul تو بي تيكن 3 تايمز ديلي افتر ميلز. ناخد بالنا من كل precautions بتاعت المرتين اللي فاتوا، لانها centralized واندرلايند وكل كلمه اولها كابيتال. عشان اكتب اليوز بتاعي بسيب باراجراف سبيس، اول حرف عندي كابيتال. ناخد بالنا من تي سبونفul، اتفقنا ان هي كلمه واحده دبل او سنجل ال، والارقام بتتكتب بالحروف 3 تتكتب كده كلمه وما بسيبش مسافات في السطور اللي بعد كده، وبختم في الاخر بفول ستوب. تاني بريبريشن عندنا يا شباب هي اسبرين سوليوشن في البيدياتريكس. هل بنشوفه في الصيدليه؟ لا. ليه ما بنشوفش اسبرين سوليوشن في الصيدليه؟ عشان خاطر هو انستيبل وبيحصل له expiry within days، لان الاسبرين هو عباره عن استر فبيحصل له هيدروليسيس بسهوله جدا. طب لما هو انستيبل بنحضره ليه؟ بنحضره للبيدياتريكس، الاطفال اللي هم ما بيقدروش يبلعوا اقراص. وكمان غير ان هم ما يقدروش يبلعوا اقراص، بيحتاجوا جرعات اقل من اللي في الاقراص. فانا لازم اعمل لها تيلورينج او افصلها على مقاس الجرعه اللي الطفل محتاجها. ولازم يتحضر فريش بريبيرد في صيدليه او في مستشفى، لان هو بيكسباير within days. كل الكلام اللي بنقوله دوت مؤخرا اصبح غير ذو قيمه، لان اتمنع اصلا استعمال الاسبرين في الاطفال اقل من فتره، كان اقل من 12 سنه، وكمان منعوها لحد 18 سنه. تمام. عشان بيعمل حاجه اسمها ريس سيندروم او ريس ديزيز، مشاكل في الرئه مش مفهوم سببها لحد دلوقتي، بتحصل في بعض الاطفال والشباب دون ال 18 سنه لما بيستعملوا الاسبرين، وممكن تؤدي للوفاه. فالكلام ده اتمنع، بس احنا بناخده ليه في التحضير كمثال على ان ازاي لو في دواء عندي مش دايب اقدر ان انا احوله لشكل دايب، فبنستعمله كموديل يعني. الاسبرين ما بيدوبش في الميه كويس، وهنشوف ازاي هندوبه. هنلاقي ان بيقول لي اسيتايل ساليسيليك اسيد اهو اللي هو الاسبرين 10 جرينز، بوتاسيوم ستريت 30 جرينز، اهي جرين اهي، وتريبل اكس يعني 30، ووتر اد يعني ووتر 2 اونس جي. جي زي ما اتفقنا في الرومان نمبرز هي الاي، يعني عايزني احضر 1 اونس، احط ميه لحد ما يكمل الفوليوم عندي 1 اونس. تمام. هتعرف ان الاونس قدام زي ما اتفقنا ب 30 ملي، وبنحول الجرينز عندي بمكافئ بتاعها الجرامات. الجرين الواحدة ب 0.065 جرامز، اضرب في 30 يطلع لي الكمية دي بالجرام. و10 جرين من الاستايل ساليسيليك اسيد، الجرين الواحدة ب 0.065 جرام، هيطلع عندي الكمية دي بالجرام. ما نقلقش من مكافئات الجرين بالجرام ومكافئات الاونس بالملي، هندرس الكلام ده كله، ففي الاخر في الامتحان هتكون مؤهله انك تعرف الكلام ده. طبعا انا ليه حولت من الكلام دوت للصيغه الارابيك والصيغه المتريك سيستم؟ عشان عندي موازين ديجيتال بتعامل بيها، بتعامل بالميجر بتاعي، وكم ميجر بالملي، بتعامل على الميزان بالجرام، فكان لازم احول. يقول لي فايت ميست 203 اونس، والسيجنتشر 1 دراخم تيرين دي سومندا، استعمال انالجيسيك انتي روماتيك اند انتي بايريتيك. طبعا انا حولت كل الكميه عندي اهو للارابيك والمتريك سيستم،
ناخد بالنا من الفاكتور. الكمية اللي عندي البريسكرايبد كانت 1 ounce while in required 3 ounces. يبقى الفاكتور المرة دي هضرب في رقم كبير مش في كسر. الريكوايرد 3 والبريسكرايبد 1، يبقى الفاكتور بتاعي المرة دي 3. ببتدي أضرب الكميات اللي عندي كلها في 3. يبقى دي كمية الأسيتال ساليسيليك أسيد، دي كمية البوتاسيوم ستريت، وده الفاينل فوليوم بتاعي. طب أنا بقول إن أنا بحضر أسبرين سوليوشن. إيه بقى حكاية البوتاسيوم ستريت؟ البوتاسيوم ستريت بمنتهى البساطة يا شباب إن هو بيحسن ذوبان الأسبرين بتاعي عن طريق الأديشن بتاع الستريت أيون دوت. تمام. بيحصل عملية salting in through buffer action. البوتاسيوم ستريت بتاعي ده strongly ionized، والستريت ايونز اللي بتطلع منه من الايونيزيشن بتاعته بتكومباين مع هيدروجين من الاسبرين، فبيديني soluble citric acid من ناحية، وبيديني السولت البوتاسيوم سولت بتاع الاسبرين بيبقى برضو دايب، وفي نفس الوقت ليه نفس كفاءة الاسبرين. بدأت بحاجة دايبة وحاجة مش دايبة، انتهيت بحاجتين دايبين، يبقى انا كده قدرت ادوب الاسبرين بتاعي مع الحفاظ على الاكتيفيتي بتاعته. البروسيجر بتاعتي بسيطة خالص، بس ناخد بالنا من البريكوشنز. احنا عندنا البريباريشن دي بالظبط تاخد معاك ربع ساعة مقسمة ل3 في 5 دقايق. 3 فترات الواحدة 5 دقايق. أول حاجة بتوزن الأسبرين وبتعمله فاين باودرنج جوه المورتر والبيسل، دي هتستلمها الهون بتاعنا. الأسبرين بيبقى في صورة نيدلز كده بتلمع. أفضل أطحنه بالإيد بتاعة الهون، مش هدقه، أطحنه يعني أفركه كده جوه الهون بتاعي لحد لما الاقي اللمعه اللي في النيدلز دي راحت، معناها ان النيدلز دي اتكسرت واتحولت لفاين باودر. دي اول خطوه، ان انا بعمل فاين باودرنج لحد ما اللون اللمعه بتاعه الاسبرين النيدلز دي تروح، والاقي مفيش شكل النيدلز ديت. بياخد مني الموضوع حوالي 5 دقايق لو انا بكحت الحاجه بتاعتي جوه الهون كويس. وبعد كده بحط 30 مللي ميه، مش 90 كلهم، بحط 30 مللي ميه. بعمل تريتريشن، يعني بقلب بالايد بتاعه الهون كده تقليب خفيف في اتجاه واحد لمده 5 دقايق عشان تحصل عمليه ساتوريشن، ان انا دوبت اكبر كميه ممكن تدوب في غياب البوتاسيوم ستريت. وبعد كده بحط البوتاسيوم ستريت اللي عندي وبعمل ستيرنج بالبيسل، بقلب تاني لحد ما يحصل كومبليت سوليوشن اوف استال ساليسيليك اسيد. والعمليه دي بتاخد لها برضه حوالي 5 دقايق. بعرف منين ان كل حاجه دابت؟ ان مفيش حاجه في قعر المورتر عندي سوليد لسه موجوده. وركز عشان خاطر في حاجة ممكن تلخبطك. هتنقل للكاب ميجر وهتعمل ادجستمنت بالميه للفاينل فوليوم، يعني هتحط حوالي 60 مللي ميه، ما يهمنيش كام بالظبط، المهم توصل على علامة ال90. هتلاقي ان السوليوشن بتاعك ما فيهوش حاجة مرسبة ولكنه معكر، وده صح، هو ده الصح بتاعنا. عشان كده بقول لك الخطوة دي بتاعت البوتاسيوم ستريت، انت مش هتلاقي الحاجة بتاعتك شفافة خالص، بس اهم حاجة مفيش حاجة سوليد عندك مش دايبة. تمام. الصح بتاعي ان السوليوشن بتاعي في الاخر يبقى هيزي معكر خفيف، كانك بالظبط كوبايه ميه وحطيت عليها بالدروبر نقطه لبن، هتلاقي عكاره خفيفه. هو ده نفس المنظر اللي انت متوقع تشوفه بعد ما تكمل الفاينل فوليوم، يبقى انت كده شغال مظبوط. ده الشكل النهائي بتاعي. الليبل بتاعنا وايت طبعا، كان بيقول لي فايت ميست، يبقى هو ذا ميكتشر. وكان المفروض ان هو 1 فلويد دراخم تي دي اس، يبقى 1 تي سبونفul to be taken 3 times daily. اخر بريبريشن عندنا مهمه وبتيجي كتير في الامتحان برضه يا شباب النهارده، حاجه اسمها كامفور ووتر. وركز على الريد بوكس ده كويس قوي. هي بتتكون من كامفور 0.1 جرام، الكحول 1.5 مللي، بيوريفايد ووتر 100 مللي. دي بتستعمل ككارميناتيف وانتي سيبتيك وانستيك في الايلوشن. used as medicated vehicle، دي هندرسها في النظري. ناخد بالنا من ايه بقى؟ ان في الامتحان لو قال لك عايزين كامفور ووتر مش هيجيب لك كميات الحاجه زي المره اللي فاتت. دي من البريباريشنز اللي بتتحفظ، اول بريباريشن بتتحفظ عندنا في المنهج. هيقول لك مثلا prepare 100 ml of camphor water according to the Egyptian pharmacopoeia، ويسكت، هو سطر كده. ساعتك هتعمل الآتي، هتقوم كاتب له البريباريشن بالشكل ده، هتكتب له camphor 0.1 جرام، alcohol 1.5 مللي، purified water to 100 مللي. انت اللي بترص له كميات البريباريشن دي. هتقابلنا كام مرة كده في المنهج، دي أول مرة منهم. فخد بالك دي بتتحفظ، بتبقى حافظها قبل ما تدخل العملي، عشان لو جات لك في الامتحان انت اللي بتكتب البريسكريبشن نفسها، بتبقى عارف الليبل بتاعها بيتكتب ازاي. ايه حكايه الكامفور ووتر وليه؟ عشان هي ووتر ومع ذلك فيها كحول. طبعا احنا عارفين الكامفور السولوبيليتي بتاعته قليله جدا،
بيقول لك كل جرام او كل بارت منه بيدوب في 700 بارتس من الووتر، وفي نفس الوقت هو بيدوب جدا في الكحول. بيقول لك عشان تحسن ذوبانه في الميه بنعمل الاتي: بنحط الكحوليك سوليوشن من الكامفور، بندوب الكامفور في كميه كحول صغيره جدا، وبعد كده نبتدي نضيفه للميه بالتدريج مع الرج الشديد، فبيديني جزيئات صغيره جدا او very fine precipitate من الكامفور. وفي الحاله ديت very fine precipitate ده بيدوب بسهوله جدا مع الرج، وده بيبقى اسهل جدا ان انا احضر بيه كامفور ووتر، عوضا عن اني اجيب كامفور واطحنه جامد جدا وابتدي ارجه مع ميه من غير كحول. يبقى الكحول هنا هو بيعمل ايه؟ كوسولفنت، بيبتدي ان هو يدوب لي الكامفور في الميه، بيوفق كده ما بين الكامفور والميه ويحسن السولوبيليتي بتاعتها. شوف الخطوات بتاعتنا. نجيب ازازه نستلمها من عند المحضر، واحط فيها 100 مللي ميه اكون قايسهم في الكاب ميجر، وبعد كده ببيبات اسحب منهم 1.5 مللي عشان يبقى عندي في الازازه 98.5 مللي ميه. اجهز الازازه دي الاول وجواها تكون نظيفه وغسلها، ونجهز جواها 98.5 مللي عشان لما اروح احضر الالكهوليك سوليوشن بتاع الكامفر ما يطيرش مني، فاخلص الخطوه دي الاول. اروح بقى في ميجر 10 مللي واكون وازن الكامفر بتاعي اللي هو 0.15 جرام، وما نزودش، نحسبك شويه في الوزنه دي عشان خاطر لو زادت، احنا بنقول بيدوب 1 ل 700، لو زادت ممكن ما نعرفش ندوب. دوب كمية الكامفر اللي عندي في 1.5 مللي الكحول، وابتدي بالدروبر اخد من 1.5 مللي دول نقطة بنقطة أو نقطتين نقطتين، يفضل نقطة نقطة، وأضيفها على الإزازة اللي فيها مية، وأقفل الإزازة وأعمل فيجرس شيكينج جدا للإزازة لمدة ما تقلش عن 10 ثواني، وأفتح الإزازة بتاعتي أضيف لها نقطة تاني من الكحوليك سوليوشن بسرعة 10 ثواني رج جامد، وأفتح أحط نقطة، وهكذا لحد لما 1.5 مللي بتاعك كلهم يخلصوا يكونوا دايما تمام. وبعد ما خلصت تقفل الإزازة بتاعتك كويس جدا، ومتقعدش تفتحها وتقعد تشمها وتوريها لزمايلك كلهم، لأن الكامفور والكحول بيطيروا من المية. فأنت يا دوبك على التسطيح تيجي توريني مثلا بعد ما تخلص انك ايه تفتح الازازه، اشم الدنيا، اتاكد ان انت صح ازاي، الفوليوم مظبوط، ريحه الكافور موجوده، الكامفور موجوده، والسوليوشن بتاعي ما فيهوش اي بريسبتيف، ده علامه انك اشتغلت صح. وفي الامتحان انت بمجرد ما بتخلص بتقوم شاممها وقافل الازازه على طول، ومتاكد ان مفيش حاجه عندك مرسبه، يبقى انت اشتغلت صح. يبقى نوب الكامفور في 1.5 مللي كحول، ننقل منه نقطه بنقطه مع الرج الشديد لمده 10 ثواني مع كل اضافه في الازازه اللي يكون فيها الميه. تروح بعد كده تكتب الليبل، هو وايت ليبل برضو، تقولي ده كامفور ووتر، وبين سكويرد براكتس كده اقواس مربعة تكتب اي بي اختصار ايجيبشن فارماكوبيا، مفيش اي حاجة تانية، هو ليبل ابيض تكتب عليه الكلام ده. يبقى احنا كده خلصنا الشغل بتاعنا. نحل المسائل اللي عندنا لو النوتس نزلت يا شباب، عشان واللي عنده اي سؤال طبعا يبتدي يكون مذاكر اول باول. احنا عندنا محاضرات اونلاين، ففي وقت نذاكر براحتنا في البيت، تحسبا لا قدر الله لو حصل اي حاجة يبقى انتوا بتسألونا في العملي اثناء وقت المعمل، نوفر وقت. فالناس تذاكر اول باول، ونيجي معمل جاهزين ان احنا نشتغل على طول. عندنا 3 preparations وبياخدوا وقت، فعايزين ننجز عشان خاطر نلحق نخلص في وقت المعمل بإذن الله. شكرا يا شباب.